لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن صار، أما بعد. كيفكم أعزائي المشاهدين؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. فيديو اليوم إن شاء الله حيكون عن هو تخفيف الكحة وأعراض البرد. طبعا في جاي السقع علينا إن شاء الله، وبعد هيك الله يبعد عنا وعنكم الأمراض. راح تزيد اللي هي قصة البرد والأمور هذه كلها. اليوم يكون عندك أختي الفاضلة علم إنه لو كان في كحة شديدة خفيفة، راح إحنا نحاول قدر المستطاع بالأعشاب الطبيعية أو بالمواد الطبيعية اللي شايفينها أمامكم. راح نعمل خلطة بتتاخد يوميا أو في نفس اليوم، يعني لمدة فترة محدودة. بعد هيك تعمل على تخفيف الكحة. راح نستخدم إن شاء الله اللي هو خل التفاح والزنجبيل والعسل والماء. هذه الأربع مواد إن شاء الله حنخلطها مع بعض، بنحصل على خليط مفيد وكويس للجهاز التنفسي. راح يعمل على أي مواد أو شوائب يطردها، أي فيروسات راح يطردها بإذن الله تعالى. راح نستخدم ملعقتين من الماء الدافئ، هذه مية دافية، وراح نستخدم ملعقة من العسل، وراح نستخدم نصف ملعقة من الزنجبيل، وملعقة واحدة من خل التفاح. هذه المواد راح نخلطها مع بعض إن شاء الله في الصحن الصغير هذا، وراح نحصل على خليط للجهاز التنفسي يعمل على تخفيف الكحة. خلينا مع بعض نضيف المواد. راح نستخدم زي ما انتم شايفين هاي ملعقة من الماء، 2. طبعا ماء دافئ، انا غليتها واستنيت عليها تدفى. لما اي فيديو او وصفة يا اختي الفاضلة بتشوفيها بقول لك استخدم الماء، يفضل انك تستخدميها مغلية وبعدك تسيبيها تبرد، وبعد ما تسيبيها تبرد انك تستخدميها. بعد هيك راح نستخدم اللي هي ملعقة من العسل، راح ناخد كمان نصف ملعقة من الزنجبيل. طيب هاي نصف ملعقة من الزنجبيل، راح احركها شوي مع المية. وراح نستخدم كمان بإذن الله اللي هي خل التفاح. طبعا أنا ما راح أستخدم الكمية كاملة، أستخدم نص شوي بس قبل ما نشوف كيف الخليط راح يتجانس مع بعضه. شايفين أخواتي الأفاضل، هذا الخليط اللي راح يطلع معانا. راح ناخد يعني بيطلعوا تقريبا 3 ملاعق هذه في اليوم. ملعقة واحدة يعني قبل الأكل، يعني على معدة فارغة بناخدها، يفضل انها تتاخد على معدة فارغة. وإن شاء الله بإذن الله حتلاقي فرق كبير جدا عن قبل وحتخف الكحة. كان هذا الفيديو لليوم تبعنا، أتمنى يكون عجبكم أعزائي المشاهدين. لا تنسوا انكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة إذا كنتوا جداد، ويا ريت انكم القناة ترسلوها لأصحابكم، لكل شخص بتعرفوه، على الواتساب، على الفيسبوك، لكل شخص. هيها زي ما انتم شايفين هذه طريقتنا اليوم. هذا هو الخليط، معلقة معلقتين 3. هدول ال3 ملاعق راح نستخدمهم في اليوم، بعد هيك مش حتكون موجودة. شكرا لكم أعزائي المشاهدين، بنشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني. مع السلامة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.